داتني السكرة داتني. جايبه في العربية 5. أستاذة ما كتحملنيش. و4 في الرياضيات. ما عنديش مع الحسابات. تربيه اسلامية 2 الكفار وما داروهاش. هادشي كله ندوزوه، ولكن باش تجيبي ليا في الفرنسي 1 وخال. I want to break free. I want to break free. يا عارفين هنيا يحسدوني العرب ولا لا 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 يا مال قريب الدنا. I told the witch doctor I was in love with you. جاء جمارك حريق خوخ درك الوطني ذهب رامي راديتور را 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 ربطة عباصة. تفضل كمل. كثر عليا المشاكل فراقي شاني سهل. راهي لاصقه، راهي لاصقه بالباتكس. لا راني ضربه حالها ولا ضربتي حبه واسمو هذيك فرونتا صغيرة ولا لا ضربه النكسطه، النكسطه. ولقيتي البلوله النكسطه جالها خويا. انا كنت حاسبها كاسي تاع الراس. كنتي بحياتي كل شي، غدرتي ونسيتي كل شي. وين متى وين متى وين متى وين يا قلنا متى مازال ما ماتش. متى استقلت الجزائر؟ بالليل. شوف نسقسيك الاول، انت مرتبط عندك واحد عندك واحد؟ ابدا ابدا ابدا، والو ارتباط والو. قلت لي حبوك حبوك حبوك. ايوا ذاك العشق وين. الو السلام عليكم. سلام سوكينغ تعرفني غادي انا شكري مالك صاحبي. صاحبي غيبه هادي ما راكش قاعد تبان. Je suis toujours avec mes ربطة الصح pour faire la monnaie. La monnaie. عطاتكم خويا. And then the witch doctor he told me what to do. He told me. داتني السكرة داتني وداتني السكرة داتني. يشموا وخليهم يهضروا ما على بالي بوالو غير طلبوا وغيري. انا غادي نبديها لك للتالية. هيا ابدا يبدا يبدا. انا ايه تعجبني بزاف بزاف بزاف. ايه الله يبارك. بصح شكون انت ما قلتيليش؟ كفي حاولتك في حاولتك معاك انا دوك نديها قوريه كونتر عليك كيما قال عندي. انت الفوق انت قوريه تهديك انت تكون رايح حسبك هاك شاي. هاي هي بقى فليكس اللي دساسي قاط ما باش نعرض فليكس عليه. خرب المعبود ما تديها والو صاي. راك من نيتك؟ راني من نيتي. ايه راك من نيتك؟ دق ندق الروس البق 50 50 بوسكسيك بوسكسيك. وما ربحتي والو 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 ونسيتي كل شيء. Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет на-на-на-на-на-на, бе-бе-бе-бе-бе, я сегодня напьюся, у меня выходной, на-на-на-на-на, сегодня будет туса, я сегодня напьюся. تزوج بعربية اجري لي اجري لي يفليكسي لي شرب لك المرار الكحل الزعتر النعناع الدرياس الحنة هيا هنا عيني هكا هاي تمشي تصلح خويا كاين شاورما هذه مرة هذه. ها كنت فين يا ولد؟ ها ده اخر مرة والا بالعصايه على ام راسك هدغدغها. كنت فين يا ولد؟ ها أعزائنا المتابعين، الاشتراك بالقناة لن يستغرق سوى ثانية واحدة، لكن سيدعمنا كثيرا، لذا من فضلكم برجاء الاشتراك الآن في القناة لتشجيعنا. شكرا لكم.